المراة كتولد البنات والراجل كيولد. السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم حطيت لكم واحد story في انستغرام ديالي اللي هو هذا، by the way، الناس اللي مازال ما دخلوش ليه يدخلوا ليه. وال story اللي حطيت هو هذا، وقلت لكم انه فاش كنت صغير كان كيصحاب ليا، وخليت لكم نتوما تكملوا. فكانت الاجوبة ديالكم هي هذه: فاش كنت صغير كان كيصحاب ليا كلشي ظريف وما فيهش الحقد. صراحة هذه هي اكثر حاجة كنتصدموا فيها فاش كنكبروا، ماشي كلشي ظريف، حيت فاش كنكونوا صغار حسن النية اللي فينا ديما كنفترضوا ان الناس كاملين تيكونوا ظريفين، وهادشي هو اللي ما كاينش. كاين شي واحد ظريف في الحياه. فاش كنت صغير كان كيصحاب ليا الحياة so easy. ما عرفتش، حسيت بك درتي الضحكة ديال الاشفاق. الحياة سهلة قالت لك. anyway، كيصحاب ليا الى الراجل باس مرتو بيض وكحل. واش من نيتك؟ واش من نيتك؟ يا بعد من العار. كيصحاب ليا بلا انا طلعت للسطح وصليت تما غادي يشوفني سيدي. يا خرا، شنو هذا؟ صراحة بالرجوله هاد اللعيبة كانت كتبان لنا كاملة، حيت كانت كيقول لنا راسنا زعما كل ما عليتي، زعما كل ما وصلتي للفوق كتقرب لله سبحانه وتعالى اكثر، يا ربي تسمح لينا. وهذا الشيء ما جاش غير من فراغ، لانه حنا من صغرنا حنا كنسمعوا الله كاين في السماء، donc قد ما حنا طلعنا قد ما تنوصلوا ليه. الله يسمح لينا. مني غنكبر غادي نحقق احلامي، mais بالعكس كون غير رجعنا صغار. اكثر حاجة كتقال بزاف من الشباب ديال اليوم، surtout الجيل ديال التسعينات، كون غير رجعنا صغار، حيت كبروا لقاو الخدمة ما كايناش، لقاو حتى شي حاجة ما مقاده، المغرب شوية مخربق، لقاو العالم فيه التخربيق، فكون رجعنا صغار. صراحة الله حتى شي واحد فينا ما كره. كنت صغير كان كيصحاب لي المراة كتولد البنات والراجل كيولد اوسخ من كده مفيش. اش هاد المنطق؟ اش هاد فاش كنت صغير كان كيصحاب لي عمري غادي ندير فلوس، وفاش كبرت ها انا باقي ما درتش الفلوس. كنا كنتسناو زعما شي تغيير، زعما كبرت والله ما نطرش الدين ديمك. فاش كنت صغير كان كيصحاب لي انه كل ما كبر الانسان كتسهل الحياة، وفاش كبرتي le contraire، كل ما كبر الانسان كل ما كتزاد الصعوبة ديال الحياة. فاش كنت صغير كان كيصحاب لي الشمس كتشرق في بني ملال وكتغرب في سوق السبت. كنت صغير كان كيصحاب لي غادي نعيش الساعة انا غير كنتنفس. عميق عميق bro عميق. باش ندوز les réponses كاملين باش comme quoi ما يجيش الفيديو طويل او فيديو جاي. ولا عجبكم فيديوهات بحال هادو نبقاو مرة مرة نزوقوا بهم المحتوى ديالنا. يتهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش داك commentaire وشي like معاكم. peace، نتلاقاو في الفيديو الجاي.